السلام عليكم الغزالات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. رجعنا لكم فيديو جديد وموديلات ديال قفيطنات وجليلبات الكريب الصقلي. بطبيعة الحال البنات ملي كيشريو الثوب كيحيروا اش من خياطة يخيطوا. في هذا الفيديو غتلقاو واحد المجموعة ديال الشكيلات بطبيعة الحال للاستئناس. اذا كيف ما كتشوفوا كاينه خياطة بزواق المعلم مع السفيفه ولا الضفيره. القفيطنات يا اما نص طوق يا اما كيبقى كيكون نازل كامل. وكاينه كما كتشوفوا معنا جلابه deux pièces بالراندا اولا simple، كتكون اما بخدمة ديال المعلم ولا بالطرز ولا بالسفيفه ديال المرمى ديال الصقلي. نتمنى الموديلات يروقوكم وبصحه والراحة مرة اخرى، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. خليت لكم الهنا وراحة البال. السلام عليكم. وما تنساوش ديروا like وحركات l'explore، تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء، وشكرا جزيلا.